قُلْ إِنَّنِي هَدَانِي رَبِّي إِلَىٰ صِرَاطٍ مُّسْتَقِيمٍ دِينًا قِيَمًا مِّلَّةَ إِبْرَاهِيمَ حَنِيفًا وَمَا كَانَ مِنَ الْمُشْرِكِينَ قُلْ إِنَّ صَلَاتِي وَنُسُكِي وَمَحْيَايَ وَمَمَاتِي لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى وصلاة وسلاما على عباده الذين اصطفى. اللهم لك الحمد كله ولك الملك كله وبيدك الخير كله وإليك يرجع الأمر كله. اللهم صل على عبدك ونبيك وحبيبك ووليك وصفيك وخليلك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم. ثم أما بعد، قصة هزتني لما سمعتها، قصة تهز اي قلب لما يسمعها. قصة اخ كان اخوه غني وعنده عقارات واطيان واموال وعمارات، وكان طمعان في مال اخوه مات، ما عرفش ياخد حاجة من اخوه، وقف على القبر واخوه بيتدفن يبكي قدام الناس، يقول لهم اخويا حبيبي، اخويا انا نفسي اودع اخويا انا وهو لوحدنا بس في القبر، انا عايز انزل التربة ما حدش ينزل معايا انا واخويا، اخويا حبيبي اودعه لوحدي انا وهو بس. الناس سابوه ينزل القبر مع اخوه لوحدهم. نزل القبر كان محضر عقود بيع وشراء معاه مجهزها، وفك الكفن على اخوه في ثواني، وطلع صابع اخوه وحط الحبر عليه وبدأ يبصم اخوه على عقود البيع والشراء، وهو بيبصم اخوه مات. سبحان الله العظيم. وهو بيبصم اخوه ملك الموت نزل اخد روحه، وهو بيبصم اخوه روحه نزعت من الحلقوم صعدت الى الله سبحانه وتعالى. الراجل ده ما اتعظش يا اخوانا، ما اتعظش بمنظر العظم والاكفان الممزقه والمسوده حواليه، ما اتعظش بجثه اخوه اللي كان لحم ودم عايش وبيروح ويجي قدام عينيه امبارح، ما اتعظش بمنظر القبر والكفن. الراجل ده ما اتعظش. ايه ده؟ قلت سبحان الله، ايه الغيبوبه اللي وصلنا لها دي؟ ايه الغيبوبه اللي بقينا فيها دي؟ الغيبوبه اللي المجتمع عاد للاسف الشديد معظمه عايش فيها. غيبوبه بتبدا من اول سن الطفوله، تلاقي الاطفال ماشيين في الشوارع، الطفل في غيبوبه، الاطفال ماسكين المحمول وقاعدين يلعبوا بالرنات وقاعدين يتفرجوا على الكرتون بتاع هيركليز وسبيستون وقنوات الكرتون. الاطفال نفسها طفولتها اتقتلت. الاطفال يكبروا الغيبوبه تزيد ما تقلش، يوصلوا لثانويه عامه، تلاقي الطالب بتاع الثانويه العامه ماسك الكتب والكراسي بتاعته وقاعد يجري من درس لدرس لدرس لدرس، ما بيستريحش ما بينامش، يرجع بالليل مقتول، ابوه يقول له هقطم رقبتك لو ما قعدتش تذاكر اخر الليل. يفضل يذاكر، يصحى تاني يوم مش شايف قدامه، لا صلى ولا عمل حاجه ولا فكر في اخرته، وقعد في الدوامه دي سنتين لغايه ما يطلع من الغيبوبه بتاعه الثانويه العامه يدخل الجامعه. الغيبوبه تزيد يا جماعه ما تقلش للاسف الشديد. لو بنت تبدا تدخل في غيبوبه فتى الاحلام والبادي والجنس والمكياج، والفتى الاحلام اللي هيجي ياخدها على الحمار الفراري ولا هيجي ياخدها على الحصان اللانسر. ولو هو شاب يبدا يدخل في الغيبوبه بتاعه السجاير والمخدرات والقعدات والسهرات والنوادي والكليبات، ويبدا يدخل في غيبوبه. تلاقي شويه شباب قاعدين على البلاي ستيشن وشويه في النادي وشويه في القهوه وشويه على الجيمز وشويه على الشات وشويه في المصايف. ايه ده؟ والشاب نايم يحلم نص احلامه في البنت اللي بيحبها تقول له ايه بكره، والنص التاني في السيجاره الملغمه هيحصل عليها ازاي. ويكبر ويتخرجوا من الجامعه تزيد الغيبوبه اكتر. تلاقي الشاب قاعد على النت قاعد يشيط مع اي بنت امريكانيه، يمكن يقع في بنت امريكانيه تبعت له دعوه يروح يغسل صحون هناك في امريكا ولا حاجه، او متشعلق في اتوبيس طالع على الساحل الشمالي يمكن يلاقي وظيفه غسل صحون في اي فندق في الساحل الشمالي، يتعرف على سائحه اجنبيه عندها 70 سنه ترضى انها تتجوزه وتاخده بره. او ماسك السي في بتاعته وقاعد يلف على الشركات، مفيش شركه راضيه تقبله، لغايه ما يقعد على القهوه في الاخر محبط مش لاقي حاجه يعملها، وهي قاعده تلف على فساتين السواريه تدور على اسوأ فستان تلبسه في فرح صاحبها اللي هيتجوز الليله. كانوا اصحاب في الكليه، ساعه المشي والرحلات والفسح كانت حبيبته قوي، انما ساعه الجواز ما افتكرهاش، ما حدش منهم افتكرها ساعه الجواز. وكل يوم واحد من اصحابها يتجوزوا وينساها وتروح الفرح بفستان سواري جديد، لعل حد يبص لها المره دي على انها تنفع زوجه. يكبروا هما الاثنين، ده يتجوز وهي تتجوز ويخلفوا ويبقى هو اب وتبقى هي ام، وتزيد الغيبوبه.
تلاقيه ماشي اب ولكن الهم مالي وشه، الهم مغرق حياته. اعمل ايه؟ ازازه الزيت بقت بكام؟ ده رغيف العيش ده رغيف العيش بقى مشكله في حياتنا. والولد اللي عايز كارت محمول كل شويه اجيب له منين؟ والبنت اللي عايزه دروس خصوصيه اعمل لها ايه؟ وساعه الماتش تلاقي الهم ده كله راح، يقعد يتفرج على 10 لعيبه كانهم ال10 المبشرين بالجنه، ويتفرج على حارس المرمى كانه حارس حمى الامه، ويتفرج على الجماهير في المدرجات كانها المهاجرين والانصار رايحين يؤازروا المنتخب القومي، ولما يجي جون ينسى الدنيا واللي فيها كأن نصر تاريخي حصل في تاريخ الامه بتاعتنا. وقاعد كل شويه لما يفوق من الماتش يبص لبنته اللي لسه ما اتجوزتش هجوزها ازاي، وبنته المخطوبه هجيب لها عفش يرفع راسها قدام عريسها ازاي، وابنه اللي اتخرج لا شغلانه ولا لاقي وظيفه اعمل له ايه، وتلاقيه قاعد مهموم وشايل هم الدنيا كله. غيبوبه يا جماعه، غيبوبه. المجتمع دلوقتي بقى عايش في غيبوبه للاسف الشديد. وفي وسط الغيبوبه دي الاب قاعد يتفرج على الماتش، بنته نازله لا باص الاسترتش اللي هي لابساه، ولا البرفان اللي هي حطاه، ولا المكياج اللي هي رسماه، ولا الرنه اللي جات لها قبل ما تنزل دي رنه من مين، ولا هي رايحه فين، ولا هتيجي امتى، ولا بص لابنه وهو طالع شاف اخته بالمنظر ده ما بصلهاش، ابنه طالع عينيه من تحتها سودا وشفايفه سودا والسيجاره في ايديه ما بصش لابنه ولا شاف السيجاره دي جواها ايه. غيبوبه يا اخوانا. المجتمع دلوقتي بقى فيه جزء كبير جدا عايش في غيبوبه. هنفوق امتى؟ درس الليله محاوله ان احنا نستيقظ، محاوله ان الواحد يفجر الكبت اللي جواه لما بيمشي في الشارع. احنا ماشيين في سلسله ولكن احيانا لازم نتوقف، لان الهم اللي بيصيب الانسان اللي بيمشي في الشارع دلوقتي ويشوف احوال المسلمين وشباب المسلمين لازم وقفه. انا اكلمكم الليله عن موضوع في غايه الخطوره، موضوع من اخطر ما يكون. عارفين اكلمكم عن ايه؟ عن اخر 5 دقايق قبل الموت. ايه اخر 5 دقايق قبل الموت؟ يعني ايه اخر 5 دقايق قبل الموت؟ اخطر 5 دقايق في عمري وعمرك. اخطر 5 دقايق ليه؟ اول حاجه لانهم بيجوا فجاه. فجاه ازاي؟ هي لحظه كلمح بالبصر، في لحظه تغمض عينك وتفتحها تلاقي نفسك في عالم تاني بتتحسب ما بين ملكين. هي لحظه زي ما رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ان العبد المؤمن اذا كان في انقطاع من الدنيا، انقطاع، عارف لما كل حاجه تقطع فجاه، النبض قطع، الجسم بيستغيث من القلب، هات نبضه واحده بس بالدم خلاص رزق النبض اتقطع، النفس هتموت عايز نفس واحد خلاص رزق النفس اتقطع. ان العبد المؤمن، العبد قبل مؤمن او فاجر عبد، كان عارف انه عبد. هي دي المشكله يا اخوانا، ان واحد عارف انه عبد وواحد ما عرفش انه عبد، واحد فاق وواحد ما فاقش، واحد لحق وواحد ما لحقش، في واحد ما بيفوقش غير لما يصلي على واحد صاحبه، واحد ما بيفوقش غير لما يتصلى عليه، واحد ما بيفوقش غير وهو نايم على سرير المرض، واحد ما بيفوقش غير وهو تحت التراب. طب قيمتها ايه؟ قيمتها ايه ان انا صحيت بعد ما كان القطر ميعاده فات؟ قيمتها ايه ان انا صحيت بعد وانا تحت التراب خلاص؟ افمن يمشي مكبا على وجهه ماشي قاعد يقع على وشه ويقوم ويكمل برضه. طب انت بتكمل ليه؟ انت واخد سكه المعصيه كلها وقعت على وشك، بتكمل ليه؟ يدخل علاقه حب يسقط 2 سنين ويخسر فلوسه وتتحطم نفسيته ويقوم ويكمل برضه. تدخل علاقه حب وتفاجئ ان هو خانها وراح يتجوز واحده ثانيه وتقوم وتكمل برضه في طريق المعصيه. يشرب مخدرات ياخد جرعه زايده، يتنقل العنايه المركزه يبقى هيموت وينقص باعجوبه ويقوم ويشرب تاني ويكمل برضه. مش راضي. وتيجي تكلمه يقول لك انا احسن من غيري. يعني ايه احسن من غيري؟ يعني لو واحد صلى الظهر 4 ركعات، يقول واحد راح دخل يصلي الظهر صلى 3 ركعات يقول لك انا احسن من اللي ما صلاهوش. لا، انت واللي ما صليتهوش واحد. الظهر 4 ركعات، ربنا له مراد، ربنا طلب منا طاعه معينه، التزام معين لازم نؤديه كامل يا اخوانا. ان العبد المؤمن اذا كان في انقطاع يعني ايه؟ يعني هي لحظه يا شباب، لحظه يا جماعه. والله العظيم الوقت لما بتدبر وتامل الاقي ان اقل سبب للموت هو النوم على فراش المرض. اقل سبب. قعدت افتكر الجنازات اللي الواحد صلى عليها الفتره اللي فاتت. الاخ فلان الله يرحمه اللي كان بطل في الرياضه وكان في شبابه الاول على الجمهوريه في الرياضه، سبحان الملك، وفجاه يصلي الفجر يحس بنغزه بسيطه في صدره، يميل على سجاده الصلاه يموت. سبحان الله، في لحظه. وفلانه الطالبه الجامعيه اللي ماتت في لحظه، وفلان الطالب الجامعي اللي مات وهو في السكشن بتاعه، وفلان اللي جابوه جثه من الجيش حصل له صعق كهربائي وصلينا عليه، وفلان اللي كان مات في حادثه، وفلان. ايه يا جماعه ده؟ عاد اقل سبب للموت هو النوم على فراش المرض. اخر 5 دقايق قبل الموت فكرت فيهم؟ مين فينا فكر فيهم يا اخوانا؟ مين؟ ساعه الحرصه والله العظيم
كان الواحد زمان اول الكليه كان اكبر دافع لالتزامه هم اخر 5 دقايق قبل الموت. كنت اقعد افكر طب انا لو عشت حياتي زمان عايز ساعه ما اجي اموت وشريط حياتي يتعرض قدامي، كل المناظر تتعرض، عشت زي ما عشت وعملت اللي انا عايزه ووصلت اللي انا عايزه، وبعدين ذهبت لذتها وبقيت حسرتها. طب وبعدين يا اخوانا لما تيجي تفكري كده تلاقي ان ربنا لما بيسحب الروح من الجسد بيسحبها مش مره واحده، واحده الروح تتاخد من الرجلين، من الصدر، من البطن، من الايدين، لغايه ما توصل للحلقوم والتراقي. يبقى الانسان نايم لسه واعي وعارف ان روحه بتتسحب، ولكن بيبص على جسمه مات خلاص، ايديه ماتت، رجليه ماتت، صدره مات، وهو الروح متعلقه هنا لسه ما خرجتش. ليه ربنا بيخلي الانسان قبل ما يموت يشوف جسمه وهو ميت ولسه الانسان ما ماتش؟ عارفين ليه؟ عشان ربنا يقول لك ايديك ده اهي كانت من ساعات طوع امرك، لو عايز تسبحني عليها ليل نهار سبحني. رجليك ده اهي كانت من يومين طوع امرك، عايز تقوم الليل عليها قوم، عايز تروح للمسجد عليها روح، عايز تروح دروس العلم والوعظ عليها روح. كان جسمك ده كله تحت امرك، ضيعته ليه؟ اخر 5 دقايق قبل الموت، مشهد الحسره. ولما الانسان بيموت فجاه عامل زي طالب قاعد في الامتحان والورقه اتشدت فجاه، طب استنى، طب 5 دقايق، طب 10 دقايق ولا دقيقه واحده؟ مين فينا يستحمل كده؟ الستوب واتش بتاع عمري وعمرك وعمرك اللي لما يجي عند ساعه الصفر الله اعلم لحظه الصفر دي هنكون على طاعه ولا هنكون على معصيه؟ هنكون على ايه يا جماعه؟ ملك الموت هينزل ياخد روحنا على ايه؟ هياخدها على طاعه ولا على معصيه؟ لازم نفكر يا اخوانا. الخواتيم يا اما وسام شرف بيتعلق على صدورنا نقابل بيه ربنا، يا اما وصمه عار على الجبين يندى ليها الجبين يوم القيامه. هنقابل ربنا نقول له ايه؟ وانا راكب مع سواق تاكسي وحود مخالف من شارع رئيسي، لقى عربيه المرور في وشه، نزل الضابط مد ايده لسواق التاكسي اداله الرخصه مشي. قلت سبحان الله، طب ما انا ركبت مع سواقين تاكسي لما الضابط قال لهم الرخصه ما رضوش اداها له، اشمعنى ده اداها له على طول؟ لانه ضابط متلبس. مصيبه موتة السوق ان هو الواحد ضابط متلبس. الممثل اللي من كذا سنه مات في اوضه الزنا ده ضابط متلبس والعياذ بالله. ده يقابل ربنا يقول لربنا ايه؟ المشكله يا جماعه ان اخر مشهد لينا قبل الموت هو اول مشهد لنا يوم القيامه. اللي انت مت عليه تبعث عليه. المشهد الاخير ليكي في حياتك هو المشهد الاول ليكي في الارض على الله. المشهد النهائي الختامي للمسرح، للفيلم، للحياه، للاحداث بتاعت دنيتنا هو المشهد الاول لينا في الاخره. هنقابل ربنا بايه؟ هنبعث من ايدين ربنا بأنهي مشهد يا اخوانا؟ هنقابل ربنا بأنهي مشهد؟ عايزين نفكر، عايزين نقف مع نفسنا وقفه في الموضوع الخطير ده. انت دلوقتي لو انت طالب بتذاكر كل يوم 15 ساعه وانا فت عليك 90% هلاقيك بتعمل ايه؟ بتذاكر. ليه؟ لانك انت معظم يومك بتذاكر. اهو لو انت حياتك كلها طاعه وملك الموت نزل هينزل لك على ايه؟ على طاعه. طب لو حياتك كلها معصيه وغفله وملك الموت نزل هينزل لك على ايه؟ على غفله. عايزين نفوق يا اخوانا، عايزين نستيقظ. الغيبوبه اللي بقت في قلوبنا ديت ما اعرفش الغيبوبه دي سببها ايه؟ غيبوبه ازاي ومعانا القران؟ غيبوبه ازاي؟ خواتيم السوء والخواتيم الفجاه بقت احداثها لا تحصى. ال3 صفحات الوفيات اللي بيجوا كل يوم في جريده الاهرام بقى قد ايه نسبه منهم خواتيم فجاه؟ ناس ماتوا فجاه. قد ايه يا جماعه؟ طب ليه يا رب؟ ليه الرسائل دي كلها يا رب؟ عشان نفوق من الغيبوبه دي. عشان كده انا قبل ما ابدا درس الليله انا عايزك تقسمي الشاشه الوقت نصين. انا عايزك تقسم الشاشه معايا نصين. نص تفتكر معايا المغني المطرب فلان الفلاني اللي عاش طول عمره ماسك العود بيعزف عليه وبيغني على المسرح قدام الناس، ولما ملك الموت نزل خد روحه وهو ماسك العود وبيعزف على المسرح قدام الناس. والنص التاني مشهد شفته بعيني على شبكه الانترنت. احد الدعاء الى الله كان بيدي درس في مسجد ومتصور فيديو، واحد يتكلم عن ربنا وفي اخر الدرس فجاه تبص له تلاقي عينيه غربت كده في لحظه وراسه وقعت على كتفه. سبحان الله العظيم، مات في لحظه كانه روحه خرجت تسيل كما تسيل القطره. قلت سبحان الله، ده عاش على الغنى فمات عليه، وده عاش على الدعوه فمات عليها. انت عشت على ايه؟ انت عايش على ايه؟ اختار موتك من الوقت. اللي انت عايش عليه هو اللي انت هتموت عليه. مشهدين ما نساهمش ابدا، مشهدين. انا عايزك تقسمي الشاشه نصين تاني. انا عايزك تفضل قاسم الشاشه نصين. المشهد الاولاني احدى المريضات الله يرحمها وكنا في المستشفى
وكانت نازله يعني نازله في بلد غير بلدها، وفجاه تعبت صحيا، نقلوها المستشفى، حالتها تدهورت بسرعه جدا لدرجه ان في خلال اقل من دقيقتين كانت راحت في غيبوبه. ما احناش لاحقين نعمل لها حاجه، لا انت لاحق تقيس ضغط ولا سكر ولا تحاليل ولا حاجه، الموضوع بيتدهور بسرعه شديده. نامت في غيبوبه واحنا واقفين، طب نعمل ايه؟ طب نلحقها ازاي؟ والله العظيم يا جماعه لقيتها وهي في غيبوبه، قامت كانها سليمه زيك كده بالظبط، قامت قعدت وقالت لا اله الا الله محمد رسول الله، وقامت وقع ميته. قلت يا دي يقينا عاشت على لا اله الا الله، عشان ربنا يميتها على لا اله الا الله، عشان ربنا يرزقها الخاتمه العظيمه ده. ايه المشهد التاني في الطياره؟ واحد راكب جنب رجل اعمال ومعاه الشنطه وصفقات ومسافر من صفقه رايح صفقه، وهو في الطريق ينزل ملك الموت. ملك الموت ينزل على رجل الاعمال، رجل الاعمال بيموت، الفلوس هتنفع بايه؟ مفيش نفع هنا. فبدا اللي جنبه يقول له قول لا اله الا الله، ما يقولش. قول لا اله الا الله، ما يقولش. قول لا اله الا الله، ما يقولش. في الاخر بيقول له الكلمه دي مش قادر اقولها. مش قادر تقولها ليه؟ معش عليها يا جماعه، معش عليها، مش في قلبه. قلبه هنا صفقات وفلوس واموال وشهوات ومركز وسلطه ورئاسه وشهره ونظر ناس ده قلبه هنا، مفيش في قلبه لا اله الا الله. يقولها ازاي؟ احنا هنقولها ولا مش هنقولها؟ ما هو لا اله الا الله عامله زي شريط كاسيت، اللي انت سجلته عليه هو اللي هيطلع لما تيجي تشغله. انت سجلت على قلبك ايه؟ انت مليتي قلبك بايه؟ انت شحنت قلبك بايه؟ يا جماعه الشاشه لسه مقسومه نصين، ما نقفلش الشاشه دلوقتي. مشهدين لسه برضه ما يتنسوش. المشهد الاولاني مشهد داعيه كان راكب عربيته على الطريق السريع، وفي لقى عربيه فيها ولد وبنت شكلهم في معصيه الله طايرين على الطريق السريع، بيبص لهم لقى الولد والبنت بعد فتره دخلوا تحت عربيه نقله حادثه قاتله. الداعيه جري بالعربيه بتاعته ناحيتهم، وقفها عندهم، نزل على الولد يلحقه وهو بيحتضر انه يقول لا اله الا الله. بيقول نزلت قعدت اقول له قول لا اله الا الله، قول لا اله الا الله. لقيته بيقول لي انا بكرهه والعياذ بالله. قلت وهو هيحبه منين؟ هيحبه منين؟ هو عرفه فين عشان يحبه؟ هو سمع قرآن قبل كده فين بيتكلم عن ربنا عشان يحبه؟ هو دخل جامع ولا سمع درس ديني عن ربنا قبل كده فين عشان يحبه؟ هو طاعه قبل كده امتى عشان ربنا يكرمه بسبب طاعته فيعرف قد ايه ربنا كريم فيحبه؟ هيحبه ازاي؟ هيحبه ازاي الغلبان ده؟ وده هو فقلق نفسه تحت عربيه نقل. انا بكرهه، هي دي اخر كلمه بتقولها قبل ما تقابله؟ هي دي اخر كلمه بتتقفل عليها صحيفتك؟ النص التاني من الشاشه بنت فتاه ملتزمه دخلت اوضه العمليات وصممت ان هي تدخل وهي صائمه لله سبحانه وتعالى. خرجت من اوضه العمليات انسانه عاشت على حب الله سبحانه وتعالى. خرجت من اوضه العمليات وهي بتفوق من البنك، اللي في قلبها واللي بيطلع، اللي في قلبها كان ايه؟ فلان علان الموضوع الفلاني، اللي في قلبها كان ربنا. خرجت من اوضه العمليات تقول انا بحبك قوي يا رب، انا بحبك قوي يا رب. وماتت قبل ما تفوق من البنك، ماتت وهي بتقول انا بحبك قوي يا رب. ده شاب بيقول انا بكرهه وهو بيموت، ودي واحده بتقول له انا بحبك وهي بتقابله وروحها بتصعد اليه. دي عاشت على حب الله، وده عاش على هجر اي طريق يوصله لربنا سبحانه وتعالى. يا اخوانا هنموت على ايه؟ يا اخوانا من عاش على شيء مات عليه. انت عايشه على ايه؟ انت عايش على ايه؟ اللي انت عايش عليه دلوقتي لما ملك الموت ينزل هينزل لك وانت على ايه؟ اللي انت عايش عليه دلوقتي ليلك قيام ولا غفله؟ نهارك طاعه ولا غفله؟ ليلنا ونهارنا يا جماعه احوالنا ايه؟ احنا مستنيين ايه؟ منتظرين ايه دلوقتي؟ الموتات بتاعتنا والموتات بتاعت الصحابه دلوقتي، الموتات بتاعتنا ايه؟ اللعيب جاب كره في العارضه الراجل مات في المدرجات. لا ده جاله ذبحه صدريه لان ثمن الاسهم اللي عاملها في البورصه نزلت. لا ده بسبب اللحمه الملبسه والكاتشب والمايونيز الاورده بتاعت القلب بتاعته اتسدت مات، جاله جلطه مات. لا ده بسبب في طابور العيش اتشكل مع اخوه المسلم عشان رغيف وقتله. ده بسبب 50 قرش اتشكلوا وقتلوا بعض. ده لما المغني اللي بتحبه مات انتحرت. ده لما حبيبها مات راحت انتحرت. مش دي موتات الوقت بنشوفها الوقت في المجتمع؟ موتات الصحابه، موتات سيدنا خبيب وهم معلقينه على النخله وبيضربوه بالسهام في ايديه ورجليه بيقطعوه قبل ما يقتلوه ويقولوا له اترضى ان يكون محمد مكانك عليه الصلاه والسلام؟ قال والله ما احب ان اكون في اهلي وبيتي ورسول الله يشك بشوكه. خبيب الموتة دي كانت سبب في اسلام سعيد بن عامر. حرام بن ملحان لما وقف في وسط الجزيره العربيه يدعو الناس الى الله،
جه المشركين من وراه طعنوه بالحربه في ظهره وهو بيتكلم عن ربنا، فضل يجيب الدم ينصره على راسه ووشه وهو بيقول الله اكبر، فزت ورب الكعبه، اللي قتله اسلم. دي موتاتهم يا جماعه، دي موتاتنا. احنا نموت ازاي؟ انا عايز اسالك الوقت قبل ما ادخل في الموضوع بتاع الدرس، انا عايز اسالك الوقت انت هتموت ازاي؟ انت استعدت للحظه الفجائيه اللي في اخر 5 دقايق قبل الموت ولا لا؟ يا اخوانا اخر 5 دقايق قبل الموت الشيطان قاعد يستعد لك ليهم من الوقت. اي والله الشيطان بيستعد لكل واحد من الوقت لاخر 5 دقايق. فتنه الممات اللي الرسول حذرنا منها، لما الشيطان بيجي في اخر 5 دقايق قبل الموت وانت بتحتضري وانت روحك في الحلقوم، ويحاول يشككك في دينك، ويحاول يعد لسانك عن قول لا اله الا الله، ويحاول يفكرك بمعاصيك عشان يقنطك من رحمه الله، ويحاول ينسيك انك انت تتشاهد الشهادتين قبل ما تموت. فتنه الممات، الشيطان عارف ان الاعمال بالخواتيم، فعايز الخاتمه بتاعتنا يضيعها. هنعمل ايه يا اخوانا؟ هنعمل ايه؟ هنعمل ايه؟ هنستعد لاخطر لحظات في حياتنا ولا لا؟ هنفوق ولا لا؟ هنستيقظ ولا لا؟ انا الدرس بتاع الليله صرخات، صرخات من تحت التراب، مش صرخات من انا، صرخات من ناس ماتت وبعد ما نزلت تحت التراب صرخت واستغاثت. والصرخات ده انا جاي انقلها لكم الليله، انا جاي انقل الصرخات ديت من ناس ندمت بعد ما نزلت تحت التراب للاسف الشديد، للاسف. الصرخات دي جايه تفوقنا احنا من الغيبوبه اللي احنا فيها. اول صرخه معايا صرخه من تحت التراب للبنات اللي في غيبوبه، للبنات المتبرجه. انا عايزك تقفي تفتحي الدولاب بتاعك الوقت تاني وتبص في اللبس، ده اللي هقابل بيه ربنا، ده اللي انت هتتحاسبي فيه قدام ربنا، ده اللي انت هتتحاسبي عليه حته حته قدام ربنا، وحته حته لبستيها كام مره وفتنتي بيها كام واحد قدام ربنا سبحانه وتعالى. وتبص لعلبه المكياج واحده واحده هتتحاسبي عليها ذره ذره قدام ربنا سبحانه وتعالى. احدى الفتيات ماتت وهي شابه الله يرحمها، جت احدى النساء تغسلها، فوهي بتغسلها جت تصب الميه على جسمها، لقت لحمها بيتهرى، لحمها بيدوب مع الميه. الست اترعبت، حاولت تغسلها لحمها بيدوب، سابت الغسل، قالت لهم مش هكمل. مش هكملي ليه؟ مش مكمله غسل، ومشت وسابت البنت. راحوا دوروا على واحده مغسله تانية، جت المغسله التانية جت تغسل البنت، كل ما تصب الميه على حته من جسمها جسمها يتهري، جسمها يدوب من بعضه. الست اترعبت، حاولت تاني، اترعبت، سابت الغسل ومشت، قالت انا مش هغسلها، انا مش هكمل غسل. راحوا جابوا واحده ثالثه وعارفين ان هي هتهرب، قفلوا عليها الباب بالمفتاح من بره. فلما جت تغسلها ولقت جسمها بيتهرى اترعبت، جت تخرج من الباب لقت الباب مقفول، قعدت تنادي عليهم، قالوا لها مش هنخرجك الا لما تغسليها. طب اغسلها ازاي؟ اعملي اي حاجه اتصرفي. بدات تصب الميه بقمه الرفق باي طريقه، والبنت لحمها بيتهري لغايه ما غسلتها وكفنتها. قالت لهم انا لازم اعرف دي كانت بتعمل ايه، انا لازم اعرف بتعمل ايه. فضلت وراهم لغايه ما فتحت الدولاب بتاعها. اول ما فتحت الدولاب وشافت اللبس وشافت البناطيل وشافت التايرات القصيره وشافت الفيزونات والبوديهات اول ما شافت اللبس بس خلاص عرفت ان كل امرئ يبعث على ما مات عليه، ان اللي مات على لبس يغضب الله بيبعث على هذا اللبس والعياذ بالله. عكس البنت اللي دخل الجامع رضت انها تسمع عن ربنا، كانتش محجبه، طلعت درس عن الحجاب، سمعت عن الحجاب، البنت انفعلت بكت، قالت انا مش هخرج من المسجد غير محجبه، هاتولي حجاب هنا. لبسوها حجاب قبل ما تخرج من المسجد، خرجت من المسجد دخلت لربنا وهي في الضلال، خرجت والنور مالي قلبها ومالي حياتها، خرجت وهي لابسه لبس الحجاب، بتعدي الرصيف بفرح، باول مره في حياتها طايره وحاسه انها ملكه، بتعدي الرصيف وهي فرحانه، جت عربيه خبطتها ماتت. سبحان الله العظيم، ماتت بعد ما اتحجبت بدقايق. دي لو كانت ماتت من ساعه واحده كانت خاتمتها بقى شكلها ايه؟ دي ماتت وهي تائبه لله. المراه اللي كانت مع جوزها على السفينه والسفينه كانت بتغرق والناس كلها بتجري على طواق النجاه وهي بتجري على الكابينه، انت بتعملي ايه؟ اجيب النقاب بتاعي. نقابك ايه؟ احنا هنموت، الا نقابي الا حجابي. واصرت انها تنزل تجيب النقاب بتاعها الاول. هو ده العفاف يا جماعه. رساله صرخات من تحت التراب لكل واحده ماتت على التبرج بدون توبه الى الله. لم يعفو الله سبحانه وتعالى الا ان يعفو الله سبحانه وتعالى. يا اخوانا عايزين نستيقظ. الصرخات اللي طالعه من تحت التراب الايام دي بقت كتير قوي يا جماعه، صرخات من تحت التراب. لكل شاب بيتفرج على موقع اباحيه، موقع نت اباحيه، قنوات فضائيه منحله، اختلاط في الجامعه. انت تنزل الجامعه دلوقتي بعد العصر تلاقي العيال والبنات قاعدين كانهم قاعدين في بيتهم، قاعدين فرشين على الارض كده وقاعدين مستربعين. ايه يا جماعه في ايه يا اخوانا؟ ده احنا لسه ورانا حاجه اسمها يوم قيامه. انتوا بتعملوا ايه يا جماعه؟ انت بقالك 5 ساعات قاعد، ربنا غضبان عليك من 5 ساعات.
بيبص لك نظره غضب من 5 ساعات وانت على المنظر ده. والشباب اللي بيزني، والشباب اللي متجوز عرفي، والشباب بتاع العاده السريه، والشباب بتاع الاختلاط. صرخات من تحت التراب لهؤلاء الشباب، للي ماتوا على هذه الاحوال. الممثل اللي مات في حجرة الزنا، الشاب اللي راود فتاة عن نفسها قالت له انا مستعديه بس على شرط انك تودينا مكان ما حدش يشوفنا فيه. قال لها انا هوديكي مكان ربنا ما يشوفناش فيه. والعياذ بالله. راحوا المكان اللي زعمه، نزل ملك الموت قبض روحه وهو في هذا المكان. البنت جالها انهيار عصبي، خرجت تصوت في الشارع وتصرخ وتقول بيقول ما يشوفه اخد روحه، بيقول ما يشوفه اخد روحه. الشاب اللي حبيبته جات له الشقه لغايه عنده، لما فتح باب الشقه وشافها لقاها في قمه الجمال، حب يعبرها عن انبهاره بجمالها، نزل سجد لها، ملك الموت اخد روحه وهو ساجد، مات وهو ساجد ليها والعياذ بالله، مات على الشرك والعياذ بالله. الشاب اللي يعني وهو مع فتاة على الطريق السريع عملوا حادثه والعياذ بالله والعياذ بالله، وهو بيرتكب يعني جريمه يهتز لها عرش الرحمن، عملوا حادثه مات. اهله مرضوش يستنوا للفجر، دفنوه من غير ما يصلوا عليه عشان الفضيحه. شاب وفتاه كانوا على الطريق السريع ولقوا في وشهم لوري عربيه نقل، الشاب من ربكته جه يدوس على الفرامل، داس على البنزين، نزل تحت العربيه والعياذ بالله. تخيلوا يا اخوانا، تخيلوا الخواتيم. الخاتمه ممكن تيجي والانسان بيعمل اي حاجه، ممكن تيجي لك وانت بتطيع، وممكن تيجي لك وانت بتعصي، ممكن تيجي للبنت اللي لبست الحجاب من دقايق، وممكن تيجي لواحده متبرجه. ممكن الخاتمه يا اخوانا تيجي لواحد زي خاتمه عكرمه بن ابي جهل رضي الله عنه. حسن الخاتمه بقى الناحيه الثانيه بقى، الناحيه الجميله بقى، الوسام الجميل اللي احنا نفسنا فيه. عكرمه اللي لما اسلم ابن كثير بيقول عليه ما علم عليه ذنب منذ اسلم، يعني لما التزم صح، لما تاب صح، لما دخل صح، لما عرف ربنا حياته اتغيرت واتقلبت وما رجعش تاني، خلاص استقام على طريق ربنا سبحانه وتعالى. عكرمه بن ابي جهل مات وهو بيجاهد مع المسلمين ضد الروم، وجرح جراح بالغه، اتنقل لخيمه الجرحى، وهو بيتعالج في خيمه الجرحى هيموت من العطش، جابوا له ميه، جاي يبص في الميه سمع اخوه اللي جنبه عطشان، قال لهم ده اسق اخويا اللي جنبي. راحوا يسقوا اخوه سمع الثالث عطشان، قال لهم اسق اخويا اللي جنبي. راحوا للثالث لقوا مات، رجعوا للثاني لقوا مات، رجعوا لعكرمه لقوا مات مجاهد في سبيل الله، وان شاء الله شهيد في سبيل الله، ومؤثر اخوانه بشربة الميه احوج ما يكون اليها. يا اخوانا الخواتيم الحسنه وسام شرف يوم القيامه، في الحر والعرق والفزع والشمس على بعد ميل من الرؤوس ومتعامده على الرؤوس، والظلام الرهيب والتراب والفزع الاكبر، واحاطه الملائكه بالبشر، ومليارات الملائكه منتشره وسط البشر، مفيش مخلوق يقدر يتنفس. في وسط الواقع الرهيب ده تلاقي واحد ماشي بيهتف لبيك اللهم لبيك. ايه ده؟ انت مين؟ ده مات وهو بيحج او بيعتمر. يا سلام على الموتى الحسنه، يا سلام يا جماعه والله العظيم، يا على وسام الشرف اللي اهل الخواتيم الحسنه بيخرجوا بيه. وفي وسط الفزع ده وكله بيجري قاعد يشحت من بعض، حسنه، وكله بيهرب من بعضه، وكله بيركب فوق بعضه كالجراد المنتشر، وكله بيفر من بعضه، وكله مش طايق نفسه من الحر. تلاقي واحد ساجد بكل سكينه وبيقول سبحانك. ده ايه ده مات وهو ساجد، زي الشيخ كشك الله يرحمه لما مات وهو بيصلي ونازل من الركوع للسجود، ربنا يتقبل منه ويدخله في الصالحين. الخواتيم يا شباب، الخواتيم يا اباء، الخواتيم يا جماعه، الخواتيم هنعمل فيها ايه؟ اخر 5 دقايق قبل الموت هنعمل فيهم ايه؟ الناس والعياذ بالله كان عندنا في الكليه، كان في الطب الشرعي يورونا صور ناس مقتوله وميته، عشان الطب الشرعي وظيفته ان احنا نعرف الناس دي ماتت ازاي وماتت امتى، ده وظيفه الطب الشرعي. كان من ضمن الصور صوره شاب مات وهو بيعمل عاده سريه، جاله اختناق ومات والعياذ بالله. صورته اتصورت وكل سنه الدفعه بتتفرج عليها. ايه الفضيحه دي؟ ايه ده؟ ما ربنا ما يفضحش حد من اول مره ابدا يا اخوانا. تخيل الشاب اللي بيعمل عاده سريه، تامن انك تموت وانت بتعمل دي. الشاب اللي قفل الباب بتاع اوضته كويس قوي وفتح موقع اباحي على النت وقعد يتفرج على الموقع والعياذ بالله. اتاخر ساعه 2 3 4، امه مش عارفه هو اتاخر ليه، كسروا الباب دخلوا لقت ابنها ميت عاري قدام موقع اباحي. يا للفضيحه، يا للخزي،
ده لما يقابل ربنا يقول له ايه؟ ده مصيبته يا جماعه مش انه كان بيتفرج على موقع، انتوا عارفين ده مصيبته ايه؟ ان كان بيتخفى من نظر المخلوق ومش بيتخفى من نظر الخالق. المعصيه الصغيره بتكبر قوي قوي بحاجات بتبقى في قلوبنا واحنا بنعملها. المعصيه الصغيره تكبر بالفرح بيها. خد السيجاره دي، والله انت بتديني سيجاره هديه يفرح، تتحول السيجاره من صغيره لكبيره. المعصيه الصغيره بتكبر قوي بالحزن عليها لو راحت. ده الفرقه الفلانيه مش جايه، ده الحفله الفلانيه اللي كان المطرب الفلاني جاي فيها اتلغت، ده الطلعه الفلانيه ولا السهره الفلانيه ولا الرحله الفلانيه اتلغت. ياه ده انا زعلان. زعله ده يحول الصغيره الكبيره. يا اخوانا الحزن على المعصيه لما تروح بيخليها كبيره من الكبائر. الفرح بالمعصيه لما تيجي بيخليها كبيره من الكبائر. مراقبه المخلوق وان الشاب يخبي في اوضته ولا تحت سريره ولا في مكان في الشقه ما حدش عارفه حاجه فيها معصيه لله، بيستتر عن الناس وما بيستترش عن الله، ده بيخلي المعصيه. ولا يخبيها في فولدر جوه فولدر جوه فولدر على الهارد ديسك بتاع الكمبيوتر، ده بيخلي المعصيه دي تتحول الى كبيره من الصغيره والعياذ بالله. يا شباب يا اخوانا الخواتيم هنعمل ايه؟ هنعمل ايه في اخر 5 دقايق قبل الموت؟ السواق اللي بيقول وهو معدي لقى عربيه لودر طلعت على جنب الطريق طحنت عجنت 5 6 عربيات، وهم بيشقوا الصفيح عشان يطلعوا الجثث من تحت العربيات لقوا عربيه كان فيها شاب وفتاه في حاله زنا بيزنوا، ربنا يسحقهم في اللحظه ده. اهي يقينا دي مش اول مره، اصل ربنا ما بياخدش من اول مره، ربنا ما بياخذش من اول مره، ربنا ما بيعاقبش من اول مره، انما العبد لما يتمادى طب تعالى بقى يا صرخات من تحت التراب للي بياكل حرام، للي بياكل فلوس ربا، للي بياكل ربا بنوك، للي بيقول لك لا ربا البنوك، لا البنوك حرام، انا احطها في البوسطه واخد الفوائد بتاعتها. طب وايه الفرق؟ سبحان الله، احنا لما جبنا الخنزير ودهناه بني وكتبنا عليه خروف بقى خروف؟ ما بقاش خروف، ما هو نفس الحرام. اللي فتح اتليه، اللي فتح قهوه، اللي فتحت اتليه، اللي فتح مشروع حرام، الشاب اللي اول ما اتخرج طلع يشتغل اي شغلانه حرام ولا حلال. يا اخوانا اللي كان ورث، اللي كان مال يتيم، صرخات من تحت التراب لاهل المال الحرام. احد اخواننا الدعاة خبط على بابه في يوم واحد 3 اخوات، فلما فتح لهم الباب فبيسالهم عايزين ايه؟ قالوا له احنا ال3 ابونا مات لسه ميت، احنا ال3 في ليله واحده كل واحد فينا شاف ابونا قبره مولع عليه والعياذ بالله. قلت سبحان الله، ده مال حرام، ده كان ورث حد، ده كان مال يتيم، ده كان مرتشي، ده كان ظالم، ده مال حرام. النار اللي في القبر دي يقينا مال حرام والعياذ بالله. المال الحرام احنا مستهترين بيه، المال الحرام اللي بقى منتشر في المجتمع دلوقتي، اللي بقى الناس عادي هات فلوس وخلاص حرام حلال، ما كله بياكل مال حرام، كله بياكل نار، اكل نار، كله بيودي نفسه جهنم، يودي نفسه جهنم. انت لو اتلف عليك كفنك حد منهم يرضى يتلف عليك كفنك مكانك؟ انت لو نزلت تحت التراب واتسالت من الملكين حد منهم يرضى يتسال مكانك؟ محدش هيرضى. يبقى اتقي اللحظه دي، اتقي ربنا. اذا كنت ما تقدرش على عقوبه المعصيه ما تعصيش، اذا كنت ما تقدريش على عقوبه الاعراض ما تعرضيش، اذا كنت ما تقدرش على عقوبه النفور من الله ما تنفرش من مولاك سبحانه وتعالى. جنبنا برج حرامي دخل يسرق شقه من الشقق، والشقه كانت فاضيه، سرق الشقه، دخل من المسقط، وهو خارج من شباك المسقط سبحان الله ازاي الله اعلم، خارج من شباك المسقط جسمه اتحشر في شباك المسقط، فضل محشور لغايه ما اتخنق ومات. بعد يوم او يومين واحد بيبص من المسقط شم ريحه او شاف المنظر لقى جثه متعلقه في المسقط، الراجل ميت وايديه فيها السرقه اللي سرقها والعياذ بالله. يا ربنا بيفضح الناس يا جماعه، ربنا بيفضح الناس. لا ربنا ستير. امال دول اتفضحوا ليه؟ لانهم عاشوا كده فماتوا كده، لانه بارز ربنا بالمعصيه دي مليون مره، وربنا بعت له 1000 رساله وبفتح له 1000 مره باب التوبه والرحمه، ما رضاش خلاص. انت اللي مصر على كده والعياذ بالله، انت اللي مصمم على كده والعياذ بالله. كان على احد المشاهد في شبكه الانترنت يعني كانوا جايبين منظر، يعني جايبين منظر الفتاه بس، مش جايبين منظر حاجه غير الوش بس. فتاه كانت بتصور فيلم اباحي والعياذ بالله وماتت وهي بتصوره، وجايبين منظر وشها وملك الموت بياخد روحها، ونظره الفزع وتبرئه العينين، ومنظر وشها وهي مرميه على الارض، والعروق بدات تظهر في وشها وتعرق في وشها، ومنظرها النهائي وهي ميته مرميه ميته، ومنظر وشها منظر قبيح دميم مرعب يصيب بالهلع والعياذ بالله. الخواتيم الانسان ممكن يموت على اي حاجه، مش شرط على طاعه ولا على معصيه، على اي حاجه.
كان في دفعه كليه الطب من سنوات ال10 الاوائل على الدفعه، ال10 الاوائل حاولوا يعني حبوا انهم يعملوا لهم حفله تكريم لوحدهم ورحله لوحدهم. الاتوبيس اللي طالع بيهم عمل حادثه، ل10 ماتوا. الاولاني اتنقل مستشفى الطوارئ وكان عنده نزيف في المخ. الدفعه كلها عملت انقلاب، عملت مظاهره، لازم يتعمل له يجي له طياره تنقله يتعالج بره على حساب الدوله. ده الاول على الدفعه، ده صاحبنا، ده حبيبنا، نسيبه يموت ازاي؟ لغايه ما نزل لهم عميد الكليه قال لهم والله العظيم يا جماعه، والله العظيم لو في امل فيه هنا او بره كنا نقلناه، انما انتوا بتتكلموا في ايه؟ الموضوع خرج من ايدين البشر ومات الله يرحمه. دنيا يا اخوانا، اللي كانوا جايين في السلام 98 جايين من السعوديه اكتر من 1000 شاب مصري، الله يرحمهم ويتقبلهم شهداء. انتوا عارفين الشاب اللي بيسافر السعوديه في الغالب بيسافر بتاشيره عمره مش تاشيره عقد عمل، ويقعد يشتغل 4-5 سنين لغايه ما السلطات تقبض عليه وتمسكه وترحله. 4-5 سنين ما شافش اهله، 4-5 سنين مستحمل حياه صعبه، 4-5 سنين بياكل في الشارع، 4-5 سنين سكن اي سكن واي تعب واي ارهاق. راجع عايز يبني وعايز يعمر وعايز يتجوز وعايز يخلف وعايز يشوف اهله وعايز يشتري وعايز يلبس وعايز ياكل. في لحظه السفينه تتحرق تتقلب يقعوا يموتوا في لحظه. احنا كلنا في السفينه دي، كلنا في سفينه الدنيا، في لحظه اي حد منا بيتشال. يا جماعه يا اخوانا، كل واحد منا له مستقبلين، مستقبل مظنون ومستقبل يقيني. المستقبل المظنون انت ممكن تفضل طول عمرك تحصل شهاده هتموت قبل ما تكسب من وراها شيلن. انت ممكن تفضل طول عمرك مسافر بره في عقد عمل هتموت قبل ما ترجع تستفيد من الفلوس اللي كسبتها بشيلن. كل الدنيا دي مستقبل مظنون، ما تضمنش انك هتاخد اي حاجه من اللي بتسعى اليها. انما الاخره مستقبل يقيني، يقينا هتموت، يقينا هتتحاسب، يقينا هتعرض على الله، يقينا هتعدي من على الصراط، يقينا جنه او نار. يقين يا اخوانا، يقين. عندنا يقين قد ايه بالاخره؟ المستقبل اليقيني. حد يشتغل عشان المستقبل المظنون ويسيب المستقبل اليقيني يا جماعه؟ حد يعمل كده؟ خواتيم، صرخات من تحت التراب، صرخات بتستغيث باللي بيشربوا مخدرات، بالشباب اللي ماشي يشرب مخدرات، الشباب اللي بيشرب ترامادول وسوبادريل وكيمياء وكيماوي وبانجو وحشيش وروين وافيون وخلطات وتركيبات يا اخوانا ده الرسول بيقول اللي بيشرب الحاجات دي له في جهنم ردغة الخبال. الخبال يعني بيتخبل مخه لما يشربها، ردغه يعني طين ووحل في قاع جهنم والعياذ بالله. بيشربوا اللي كانوا بيشربوا مخدرات في الدنيا يتخبل عقلهم زي ما كانوا بيخبلوه بارادتهم في الدنيا، يصابوا بالجنون والعياذ بالله في جهنم لما يشربوه بمراره وحرارته وناره والعياذ بالله. حد يا اخوانا يودي نفسه جهنم برجليه؟ المخدرات. احد اخواننا اللي بيغسل اموات بيقول لي كان بيغسل شاب لقى جسمه اسود بطريقه فظيعه ومناخيره بتنزف دم وودنه بتنزف دم، واخوه واقف جنبه قاعد ينهني من البكاء. فسال اخوه بيقول له اخوك مات ازاي؟ يعني شكله غريب. فقال له ربنا يغفر له، ما رضاش يقول له. بيقول لي وانا بقلب ايده عشان اغسلها عرفت هو مات ازاي. لقيت مكان سرنجة المخدرات لسه معلم ولسه الدم بينزف من المكان بتاعها. عرفت انه مات بجرعه زايده. الشاب اللي دخل حمام الجامع ياخد جرعه مخدرات مات في حمام الجامع في جرعه زايده. الشاب اللي دخل حمام بيتهم عشان جرعه مخدرات مات ووشه في مرحاض البيت والعياذ بالله، في مرحاض الحمام والعياذ بالله. خواتيم اهل المخدرات خواتيم عفنه، خواتيم سيئه لا يضارعها في السوق غير الصرخات اللي جايه من تحت التراب عشان خواتيم اهل الغناء والمعازف. خواتيم الشاب اللي ما يعرفش ينام غير على الاغنيه، الشاب اللي ماشي في الشارع بالام بي 3 ما يقدرش يمشي من غير اغنيه ورا اغنيه ورا اغنيه، مدمن عامل زي قلبه بياخد جرعات الاغاني ما يقدرش يبطلها. الشاب اللي كل الاغاني اللي نزلت واللي ما نزلتش عنده، الهارد ديسك بتاع الكمبيوتر مليان والام بي 3 بتاعه مليان وشرايط الكاسيت عنده مليانه والعربيه والاغاني بتاعت العربيه مليانه. الشاب اللي اخر اغاني دي بالنسبه له حياته. يا احد الشباب وكان بيشتغل في فرقه من فرق الاغاني، ومن اصعب الخواتيم خواتيم اهل المعازف والعياذ بالله، لان اثر المغنيين والمغنيات في تضييع الشباب اكتر من اثر حتى المجرمين والمجرمات والعياذ بالله. كان بيشتغل في فرقه من الفرق وربنا يأذن ويتوب ويرجع لربنا ويسيب الفرقه ويسيب المعازف ويتوب لربنا ويصحب الدعاء ويحضر الدروس ويصلي ويعرف ربنا وقلبه ينور
وصدره ينشرح وترجع شياطين الانس تاني ويلفوا عليه تاني. هتكسب منين وهتاكل منين وهتصرف عليك منين؟ استحمل هتستحمل لامتى؟ ومين قال انها حرام؟ ويا عم ان الله غفور رحيم وانت هتعمل ايه؟ بدا يضعف. بدا احد الدعاء يقول له ما تضعفش يا ابني، وهو يرجع وقع. ايام وكان بيتصلى عليه في الموت والعياذ بالله. مات بعد انتكاسه من ايام، مات بعد ما ساب طريق ربنا بايام، مات وبينه وبين حساب الملكين ساعات. يا اخوانا ساعات. احد الشباب اللي مات في حادثه على الطريق، فكان معاه واحد نجا، فجاب شريط كاسيت كده وعليه دم، شريط اغاني كاسيت وعليه دم، واداه لواحد. بيقول له ايه ده؟ قال له الشريط ده هو اللي كان مشغله في العربيه ساعه ما مات. شغله اول مره ما اشتغلش، رغم انها عربيه ايه احدث موديل، مش من النوع اللي ما تشتغلش من اول مره ولا حاجه. شغله تاني مره ما اشتغلش، تالت مره اشتغل. لما اصر بقى ربنا عصمه من نفسه مره واتنين، اصر خلاص. الا من ابى. هيحصل ايه لو الواحد اصر على المعصيه؟ مين يعمل لك اي شيء وانت مصر على المعصيه والعياذ بالله؟ الشهداء المسرح اللي ماتوا هما بيمثلوا والشموع مسكت في الستاير، المسرح ولع، اول ناس ولعت الممثلين وبعد كده الجمهور. عاش على المسرح فمات عليه، عاش على التمثيل، عاش يمثل على الناس فمات وهو بيمثل للناس. الممثل اللي مات منتحر، والممثله اللي ماتت منتحره، والممثل اللي مات في ابشع موته وافقر موته والعياذ بالله، والممثل اللي مات وصحى لقى نفسه في القبر ومات جوه القبر بعد ما الناس دفنته وبتحسبه ان هو مات، طلع لسه حي. خواتيم يا جماعه، خواتيم اهل المعازف، خواتيم اللي اضلوا الناس، خواتيم اللي حاربوا الدين وحاربوا الحق، خواتيم المسوفين اللي قال طيب خلاص انا هتوب بس شويه، هتوب بس يعني فتره كده، انا ان شاء الله ابقى كويس، بس خليكم معايا. انا اعرف احد الشباب كان لما يشوفنا يا جماعه تعالوا حطوا لي شرايط دينيه على الهارد ديسك بتاعي، يا جماعه تعالوا ادوني، وبعد كده ما تشوفوش ولا تسمع عنه حاجه ولا. سبحان الله. مره لقيت واحد بيقول لي فلان مات. ايه فلان مات؟ ازاي مات؟ نزلت الكليه بتاعته عشان اشوف مكان بلده عشان انزل اصلي الجنازه عليه. نزلت لقيت الاعلان بتاع النعي بتاعه متعلق، واصحابه ولاد وبنات تحت النعي قاعدين يجروا ورا بعض، الولاد ورا البنات والبنات ورا الولاد. قلت يا تفتكر فلان صاحبنا لما مات، سبحان الله العظيم، اخ فلان لما مات وصاحبه اتخنق وهو بيتغسل مش قادر يقف جنبه، خرج بره فتح العربيه شغل الاغاني وقعد يشرب سجاير مخنوق عما يغسله صاحبه. ما افتكرش صاحبه بيتغسل وصاحبه لسه بيتغسل. كان احد الناس في الحرم، احنا عايزين يا جماعه نلحق، عايزين نبتدر، عايزين نلحق الفرصه اللي احنا لسه فيها. احنا لسه في الفرصه، لسه اخر 5 دقايق قبل الموت ما جوش، لسه لغايه دلوقتي بايدينا ان احنا نغير مسار حياتنا، ان حياتنا لا يمكن تستمر كده، ان احنا نبدا ناخد قرار ونبدا نصلح اتجاهنا، وتبقى حياتنا كلها يقظه وطاعه وانطلاق الى الله، ونبقى مستعدين في اي لحظه ان ملك الموت يتنزل علينا. احنا مستعدين يا رب، احنا مستنيين اللحظه اللي هنقابلك فيها يا رب، زي الصحابه. ولقد كنتم تمنون الموت، كانوا بيتمنوا يموتوا. ليه؟ عشان يقابلوا ربنا، عشان يدخلوا الجنه، عشان ياخدوا ثواب الصيام والقيام والجهاد والدعوه، عشان ياخدوا ثواب الذكر اللي ذكروا ربنا بيه، عاشوا حياتهم بيستعدوا للقاء الله، فكانوا بيتمنوا لقائه. انما الوقت الناس بتترعب من الموت. ليه؟ هقابله اقول له ايه وانا ياما اجلت ياما. احد اخواننا الدعاء اتصلت بيه، يعني واحده قالت له تعالى فلان في حاله شديده، شاب من الشباب في حاله شديده جدا صحيح. جري على هذا الشاب، بيقول دخلت لقيت عينيه فيها نظره رعب رهيبه، وقعد يبص للي حواليه كلهم. انتوا هتسيبوني لوحدي؟ هتسيبوني لوحدي ازاي؟ انا ما اقدرش. هتسيبوني لوحدي في الحبس الانفرادي اللي تحت التراب ازاي؟ انتوا عمركم ما سبتوني لوحدي، انا ما اقدرش انزل تحت لوحدي، هتسيبوني ازاي؟ وعينيه فيها نظره هلع، وقعد يبص لهم كلهم. بيقول فقربت منه وقعدت اطبطب عليه واقول له رحمه ربنا واسعه. قال له لا، رحمه ربنا مش ليا. قال له رحمه ربنا واسعه كل شيء. قال له لا، انا رحمه ربنا مش ليا، انا زنيت، انا شربت مخدرات، انا حرضت على المعاصي، انا عملت. وقعد يبكي وينهنه ومات في هذا المرض والعياذ بالله. قلت سبحان الله، انت جاي الوقت تبكي،
انت جاي الوقت تشوف رحمة ربنا فين؟ رحمة ربنا الواسعة العظيمة، ربنا يرحمه ويرحمنا جميعا يا رب. انت الوقت جاي تندم؟ انت بعد العمر اللي ربنا اداهولك لسه جاي؟ يا شاب يا حبيب قلبي توب الى الله. بس لما الامتحانات تخلص. يا ابني امتحانات ايه يا ابني؟ الامتحانات دي مستقبل مظنون، لقائك بالله مستقبل يقيني لازم تشتغل له الاول. الامتحانات الاول، خلصت الامتحانات يلا حبيب قلبي، لا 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 لا، اما الاجازه والصيف بقى والمصايف تعدي، جت الدراسه اللي بعدها، يلا يا ابني اما امسك شهاده في ايدي، مسكت شهاده في ايدك، يلا يا ابني على ربنا. اما الاقي وظيفه الاول واستقر، لقيت وظيفه، يلا يا حبيبي. لا اما اتجوز والاقي بنت الحلال، لقيت بنت الحلال وكرمك ووفقك. لا اما اخلف بقى ويبقى ليا ذريه، خلفت الذريه، اعمل لهم مستقبلهم، امنت بقى عندك 60 سنه، مت، نزلت تحت التراب، قلت يا رب 10 دقايق ارجع اصلي ركعتين توبه ليك يا رب. يعني انت بقالك 60 سنه ما فضتش تقف مع نفسك 10 دقايق تغير مسارك، 10 دقايق تتوب لربنا، 10 دقايق تصلح ركعتين، تصلي ركعتين توبه. هنفوق امتى يا شباب؟ هنفوق امتى يا جماعه؟ هنفوق امتى؟ هنتوب امتى؟ هنستيقظ امتى؟ هنستعد لاخطر امتحان في حياتنا امتى؟ هنستعد للامتحان اللي لو سؤال واحد جاوبناه فيه غلط نضيع كل حاجه امتى؟ امتى يا جماعه؟ امتى؟ خواتيم اهل التسويف، اللي قال سوف، اللي قال هتوب، اللي قالت ان شاء الله هتحجب، اللي قالت اما اتجوز ان شاء الله اعرف ربنا، انا يا رب جاي لك ان شاء الله بس شويه بس اما اعيش شباب يا رب. اللي اجل واللي سوف، دول لما يقابلوا ربنا سبحانه وتعالى في الحرم، في وش الحرم المكي، فندق له واحد صاحبه، يعني واحد سعودي عمره ما دخل صلى في الحرم، عمره ما دخل. احد الناس من قريه من القرى اللي جنبنا شغال معاه في الفندق، بيقول لما مات شلنا جثته عشان ندخل نصلي عليه في الحرم. الراجل بيقسم ان حاولوا يدخلوا جثته من كل ابواب الحرم، ولا باب عرفوا يدخلوا الجثه منه، ولا باب قدروا يدخلوا الجثه منه، لغايه ما الصلاه خلصت والصلاه انتهت وما تصلاش عليه في الحرم. انت ما دخلتش بيتي وانت حي على رجليك، الله عزيز مش هدخلهولك، مش هدخلهولك وانت ميت، ولا حتى وانت بيتصلى عليك. مش بقول لكم يا اخوانا في ناس ما بتفوقش غير وهي بيتصلى عليها، في ناس ما بتفوقش غير تحت التراب. احنا عايزين نفوق، واحنا لسه فوق، واحنا لسه نقدر نصلح، واحنا لسه نقدر نغير، واحنا لسه في ايدينا، جوارحنا في ايدينا، الروح ما خرجتش من اي حته منها، كل حته في جسمنا الروح فيها لسه نقدر نطوع بيها ربنا سبحانه وتعالى. هنستعد امتى؟ الذنوب اللي علينا هنتوب منها امتى؟ الطاعات اللي فرطنا منها هنعوضها امتى؟ الفرائض اللي مطلوبه منها هننفذها امتى؟ هنبقى على مراد ربنا سبحانه وتعالى امتى؟ صرخات من تحت التراب لاهل الاستهتار، لكل انسان مستهتر، لكل بنت مستهتره، لكل مغني مستهتر، لكل شاب مستهتر، لكل واحد في الدنيا دي كلها مستهتر. صرخات. كان احد المليارديرات اللبنانيين ملياردير، وكان يعني بيعمل حفلات وخمر وزنا مع اصحابه، فراح بنى لنفسه مقبره بملايين الدولارات، رخام كله مستورد. قال لهم المقبره دي احنا الوقت بنسهر فيها ونوقع في الزنا ونشرب خمره، لما اموت واتدفن فيها تعالوا اسهروا وهطلع من تربتي واسهر معاكم. هذا الرجل وهو راجع مره لبنان في طياره، تقع الطياره في البحر المتوسط، يموت ما يعثرولوش على جثه حتى هذه اللحظه اللي احنا فيها. ورثه كله يروح لبنته، بنته تموت ملهاش ذريه غير كلب كان عندها، كل الورث ده يروح للكلب في الاخر في الدنيا، وهو مات حتى الان، حتى ما اتدفنش في المقبره اللي كان بيتكلم عليها. سبحان الله. الاستهتار وحش قوي يا جماعه، بلاش نستهتر يا شباب، يا شباب بلاش نستهتر. لما الواحد بيوقف مجموعه من الشباب ولا يتكلم مع شاب، ولا يلاقي ولد واقف مع بنت في مكان غريب كده يقف يكلمه، يا حبيب قلبي يا حبيب قلبي انت بتحبها، لو بتحبها خاف عليها، انت كده هتوديها جهنم، وهي لو بتحبك تخاف عليك، ده هي كده هتوديك جهنم، هتخلي ربنا يغضب عليك. تقف تكلمه تحس بقمه الاستهتار وهو بيبص لك وبيسمعك. استهتار ليه يا جماعه؟ مستهترين ليه؟ في بلد من البلاد اللي جنبنا احد الشباب كان شاب عاصي، تدخين، مخدرات، بنات، كل حاجه، شهوات، كل حاجه، وفجاه يلتزم ويتوب الى الله سبحانه وتعالى. ولما يلتزم يلتحي ويجتهد ويبقى من الناس بتوع السنه، ويجتهد في الدعوه ويبقى من انشط الشباب في الدعوه في هذه القريه، ويفضل على هذا الامر فتره ويطلب علمه ويبقى شاب ما شاء الله مال الدنيا خير. وفجاه يفتن، فجأة امراض القلب القديمة تصحى، فجأة شلة سوء القديمة ترجع، فجأة نوازع الجحود لنعم الله تصحى، يبدأ يرجع تاني، يبدأ ينزل. يا صاحبي بيقول لي شفته حالق دقنه يوم، فعايزين نكلمه، تاني يوم ماشي ماسك السيجاره في بقه قاعد يدخن في الشارع كانه بيقول محدش كلمني، محدش له دعوه مني، محدش يقرب مني.
بيقول لي صاحبي ده 3 ايام وكنا بنصلي على جنازته. 3 ايام وكنا بنصلي على جنازته. دي مصيبه الاستهتار، مصيبه الاستهتر، مصيبه الاستهتر، انه في اخر لحظه ممكن يضيع نفسه قبل ما صحيفته تتقفل بساعات، يدمر نفسه ويضيع نفسه والعياذ بالله. صرخات من تحت التراب، صرخات كتير قوي والله يا جماعه، صرخات كتير وانواعها كتير. شباب اللي مستهتر بالاختلاط، انت ممكن تعيش على طاعه وتموت على معصيه، ممكن. حصلت اللي ما حافظش على نعمه الطاعه، اللي ما قدرش نعمه الكلمتين اللي بيسمعهم دلوقتي، وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. ممكن الكلمتين دول اخر رسول ليك. اللي مش مقدر نعمه الدين. عارفين قصه برصيصه؟ عارفين برصيصه العابد اللي فيه كذا ايه من ايات القران المفسرين قالوا نزلت فيه؟ برصيصه عابد بني اسرائيل اللي كان بيضرب بيه المثل في العباده في بني اسرائيل، اللي بنى صومعه على جبل وقعد يعبد ربنا ليل نهار، وكان مثل للعباده وسط بني اسرائيل. عارفين برصيصه؟ الشيطان ما كانش عارف يعمل معاه حاجه، عايز يجيبه للدنيا مش عارف، عايز يفتنه عن الدين مش عارف، عايز يفتنه عن العباده مش عارف يعمل ايه. احد الابالسه قال له سيبهولي. هتعمل ايه؟ سيبهولي. راح لبس زي عابد وبنى صومعه على الجبل جنب برصيصه، وفضل يعبد ربنا ليل نهار جنب برصيصه. لو برصيصه تعب هو ما تعبش، لو برصيصه فطر هو ما فطرش، لو برصيصه خرج يستريح من العباده 10 دقائق بره الصومعه يلاقي الشيطان ما بيبطلش ذكر وعباده. شوفوا المدخل يا اخوانا. بعد فتره لما الموضوع استوى، دخل الشيطان على برصيصه قال له يا عبد الله علمني مما علمك الله. قال له انا اعلمك؟ ده انت اللي ولي من اولياء الله، ده انت اللي تعلمني. قال له طيب انا هعلمك اسم الله الاعظم اللي لو قريته على حد الجن مسه الجن يخرج ويسيبه على طول، وعلمه اسم كذب فيه عليه. وراح الشيطان بدا يمس اي حد في القريه يجيبوه لبرصيصه، برصيصه يقرا عليه الاسم اللي الشيطان علمه له، يقوم الشيطان يخرج، فبرصيصه يعتقد ان هو ولي والناس تعتقد ان برصيصه ولي. يروح الشيطان يمس الثاني والثالث والعاشر والعشرين لغايه ما الموضوع استوى. خدوا بالكم يا جماعه، خدوا بالكم يا شباب، خد بالك يا ملتزم يا اللي قاعد تسمعني، خدي بالك يا منقبه يا اللي قاعده تسمعيني. 1000 ملتزم انتكس و1000 منتقبه انتكست. خدي بالك يا اللي لسه داخله الطريق جديد واللي لسه داخل الطريق جديد. خدوا بالكم يا ايها التائبين الجدد. خدوا بالكم يا جماعه، عرفوا الشيطان بيوقع اللي دخل تاني ازاي، اللي دخل بيوقعه يضيعه ازاي. بعد كده الشيطان راح مس اجمل فتاه في هذه القريه، جابوها البرصيصه على طول، قرأ عليها الاسم ما خرجش، لا قرأ تاني ما خرجش، لا قرأ تالت ما خرجش. في ايه؟ الشيطان جاله قال له يا برصيصه ده شكلها كده ذنوبها كتير قوي، قعدها عندك شويه توب على ايديك، فلما تقرأ عليها الاسم الاعظم الشيطان يخرج. برصيصه قال له انا ازاي؟ لا يجوز، ده فتنه، احط الفتنه قدام عيني ازاي يا برصيصه؟ ده انت برصيصه، هو انت اللي تفتن؟ هو انت اللي يضحك عليك؟ لا انت لا يمكن تتاثر. هي دي المصيبه، هي دي اللي ضيعت ناس كتير قوي، انه بيحسب انه لما يتحط جوه الفتنه هيفضل عقله معاه، ما يعرفش ان جوه الفتنه عقله هيتمحى بنار الشهوه. كثير من الشباب وقع للاسف الشديد، يقول لك انا عامل قنوات الدش، طب شفر القنوات المنحله. لا لا ده انا بقلب على الاسلاميه بس. يا ابني وانت بتقلب ممكن تشوف منظر تقع، يقلب يشوف منظر يضيع، يجي يعيط بعد كده. يا ابني ما تدخلش على النت ما دام ما فيش حاجه ضروريه عشان ما توقعش نفسك. يا ابني ما تقفش في ساحه الجامعه وقت الاختلاط والتبرج، ما تقفش غير لحاجه ضروريه. يا حبيب قلبي اعتزلوا مواطن الفتنه. الاختلاط حرام، اختلاط ايه اللي حرام؟ ده اختي، ده اخويا، ده نيتي، ده بيعرف صحيين الفجر، ده بتعين على طاعه الله. طيب خلاص خليكوا كده لغايه ما يحصل لنا اللي حصل لبرصيصه. حطها قدام برصيصه واهلها وافقوا. فضل الشيطان كل شويه يصرعها تتكشف، يفتن برصيصه، يصرعها تتكشف، يصرعها تتكشف، لغايه ما نار الشهوه في لحظه عمت برصيصه فوقع عليها زنى بها فحملت. جاله الشيطان قال له يا برصيصه تعمل ايه؟ هعمل ايه مش عارف. قال له يا برصيصه تتفضح. طب والحل؟ تقتلها وتتويها وتقول لاهلها انها هربت. اقتلها ازاي؟ ده حرام. امال البرصيصه يتفضح؟ اقتلها وهترجع بعدها راجل صالح تاني، وهترجع بعدها عبد صالح تاني. قتلها وتواها وقال لاهلها ده هربت. الشيطان راح لاهل القريه قال لهم ما هربتش، بنتكم مقتوله في المكان الفلاني وهي حامل. راحوا شافوها لقوا الموضوع مظبوط. اهل القريه كلهم طلعوا على صومعه برصيصه يكسروا عليه الصومعه. دخلوا الشيطان وهو ملهوف ومفزوع جوه الصومعه. قال له يا برصيصه انت عايزني انجيك؟ قال له اه انجدني. قال له اسجد لي. قال له ايه؟ لا ما اقدرش، ده شرك بالله. قال له اسجد لي والا سيبك. ما اقدرش، اسجد لي. سجد له، سابه، كسروا الباب، دخلوا قتلوه، مات على الكفر والعياذ بالله. مات على الكفر. يعني الشيطان فضل يلف اللفه دي كلها
عشان اخر 5 دقايق قبل الموت، عشان خاتمة السوء، مش عشان المعصية. مش انا من الاول بقول لكم ان الشيطان مستني لكل واحد مننا ال5 دقايق دول؟ مش بقول لكم ان دول اخطر 5 دقايق في حياتنا؟ طب والشيطان ضيعه ازاي؟ من الفتنة، من ان هو ما اعتزلش مواطن الفتنة، من الاختلاط يا جماعة، الاختلاط بين الاولاد والبنات اللي مال الجامعات والمواصلات والشغل والعلاقات العائلية، وده بنت عمك وده بنت اخوك وده جارتك وده زي مرات صاحبك وده زي... يا اخوانا الاختلاط دمر برصيصة، ما يدمرناش احنا. صرخات من تحت التراب كتير قوي قوي، صرخات من تحت التراب لا يحصى عددها. كان احد اخواننا رايح يزور واحد قدام نوادي افراح، ونوادي الافراح شغاله ايه بقى؟ شغاله ومعازف واغاني وزي ما انت عايز تقول قول، وزي ما انت عايز تسمع، وتبرج، والبنت دي سايبه شعرها للكوافير بقى 10 ساعات، وديت لابسه فستان سواري ما انزل الله به من سلطان، يوديها يا واباها وامها في نار جهنم والعياذ بالله ان لم يتوبوا، والالوفات مدفوعه عشان المعازف والفرق. فصاحبي وهو طالع في بيت واحد في وش النوادي بيقول سمعت صراخ رهيب مرعب، فجري يشوف مصدر الصراخ ايه. بيقول لي لقيت عروسه وهي بترقص في زفتها ليله فرحها وقعت ماتت. ياه، افتكرت ساعتها ال3 عرايس اللي ماتوا تحت عماره واحده في لحظه، والعربيات واقفه بالزفه بره مستنياهم، في لحظه ماتوا هم وكل اللي معاهم. افتكرت العروسه اللي ليله دخلتها عريسها حطها على الكوبري على النيل عشان يتصور، قامت واقعه مقلوبه في النيل، بدل ما تنام في شقتها نامت في القبر، بدل ما ينام معاها ليله الدخله ليله البناء اتصلى عليها في هذه الليله. سبحان الله العظيم. احد اخواننا بيغسل اموات، وهو بيغسل احد الشباب لقى امه من بره بتعيط وبتقول ده والله العظيم كان فرحه النهارده، والله العظيم كان فرحه النهارده. فالواد يعني الكلمه فزعته، فسال هو في ايه؟ عرف ان ده كان النهارده ليله دخلته. الصبح معاه كارت دعوه فرح ليه، لقى واحد صاحبه على الرصيف التاني على الطريق بيجري بيعدي يديله كارت الدعوه، جت عربيه خبطته مات. ربنا يغفر له ويرحمه. ليه الرسائل دي كلها؟ عشان نفوق، عشان نستيقظ. لعيب الاهلي اللي من 2 سنين وقف قمه شبابه وقع مات في لحظه، شفتها بعيني على شبكه النت. لعيب اجنبي في ماتش اجنبي جاب جون، الماتش اتقلب والناس اتقلبت واللعيبه اتقلبت وهو بيجري، وبعد كده حس ان هو دايخ، جاء الكاميرا مصوراه قام مايل كده لتحت كده على ركبته بايديه على ركبته زي الراكع لمده ثواني، وفجاه خر جثه هامده على الارض وقع ميت. الكاميرا جايبه منظر اصحابه هيتجننوا، هيموتوا ازاي؟ بقى ملك الموت كان معاهم في الملعب بينزع روحه وهو حاطط ايده على ركبته ومحدش داري. الخواتيم يا شباب، الخواتيم بتروح في لحظه، الدنيا بتروح في لحظه. الملك اللي قال انا هتهنى بيها يوم هتصفى ليا ما بتصفاش، هتصفاني. هاتوا جنينه اقفلوها عليا انا وفلانه الجاريه بتاعتي حبيبتي اللي زي القمر، وهاتوا كل انواع الطعام والشراب ومحدش يدخل علينا. قعد يستمتع ويصاحبها ويلعبها طول اليوم. عند العصر قال لها افتحي بقك افتحي بقك، حدف لها عنبايه في بقها يلعبها، نزلت في حنجرتها اتخنقت ماتت في لحظه، ما قدرش يستوعب. فضل عاين جثتها جنب العرش بتاعه لغايه ما ريحه الجثه طلعت، اضطر ان هو يدفنها. ما بتصفاش يا اخوانا ولا هتصفى. هي الدنيا كده، هي الدنيا كده وبتروح في لحظه والله العظيم. وفي ناس ربنا بيرسل لها انتقام قبل خاتمه السوء، مش شرط الانتقام يجي عند الخاتمه، ممكن قبل الخاتمه. احد الشباب في شارع من الشوارع اللي جنبنا كان والعياذ بالله بيقع كل يوم في الزنا مع الفتاه، وشاب ايه بقى، نظافه ورواشه وعطور يعني والعياذ بالله شاب حياته كده، حياته في الموبقات ده ايه. فاحد اخواننا اللي ساكنين معاه في الشارع بيقول شفته مره ماشي بعد فتره انقطاع، لقيته هدومه مقطعه وشكله مبهدل ووشه تايه وماشي شكله غريب جدا. فبيقول لي فسال ايه ده ازاي فلان ماشي كده؟ قالوا له ده اتجوز، ولما اتجوز ربنا ابتلاه بمرض ما قدرش يقرب من مراته، فهو طبعا كان مقطع السمكه ودلها قبل كده فكان هيتجنن. فبعد فتره داخل على مراته لقاها بتخونه مع واحد، ما قدرش اعصابه تستحمل المشهد، جاله جنون والعياذ بالله فقد عقله. انتقام من ربنا قدام الناس، بقى مشهد حي متحرك قدام الناس كلها شايفينه قدام عينيهم. انتقام ربنا قبل خاتمه السوء. وياما ربنا بيبعت لنا رسائل يا جماعه، ياما في رسائل تحذير. احد الشباب داخل جامعه 6 اكتوبر وهو داخل وفي بنت معديه، يبص ولا لا؟ بيبص. واحد بعربيه كارو معدي جاي ينزل بالكرباج على الحمار، نزل بيه على وشه، بيجري على احد الدعاة يعيط له، قال له يا ابني ده كرباج الدنيا
خاف من كرباج الاخره، خاف. احد اصدقائي يعني احد الناس اللي اعرفهم، يعني ربنا يتوب علينا جميعا يا رب، يحدثني انه ذات مره اتفق مع فتاه على انه يقع معاه في الزنا ايام ما كان في الجامعه والعياذ بالله، واتفق على الميعاد اللي هيروح لها فيه. بيقول لي روحت نمت عشان اصحى على الميعاد، بيقول لي صحيت لقيت جسمي كله برابيق ودمامل ومؤلمه وبتاكل في الجلد. بيقولوا كان مرض شديد جدا. جابوا له استاذ امراض جلديه من الكليه، قال لهم ده مرض شديد وممكن يسيب تشوه في جلده كله، ولازم يتعامل معاه بدقه شديده، ولازم ياخد العلاج بدقه شديده، ويستحمل اي الم، ما يمسش اي دمل ولا اي بربوه ولا اي حبايه، لغايه ما المرض صرف عنه. قلت سبحان الله، ربنا عصمك، ربنا انقذك. كام مره ربنا انقذنا يا شباب، كم مرة ربنا انقذنا يا جماعة. احنا دلوقتي وصلنا لنهاية الحلقة. كم مرة ربنا انقذنا. الصحابي اللي كان كل ما يقسم يقول لا والذي لم يميتني في بدر، لا والذي لم يميتني في بدر. يعني ايه؟ كان في بدر بيحارب مع المشركين. لو كانت قتل في بدر كان راح فين؟ لو انت كنت مت على المعصيه اللي عملتها السنه اللي فاتت كنت رحت فين؟ لو انت كنت مت على المعصيه اللي عملتها الليله الفلانيه كنت رحت فين؟ لو ربنا خدنا على معصينا هنروح فين يا جماعه؟ يا اخوانا القصص اللي حكيتها دي كلها عبره، يا تعتبر يا هتبقى انت عبره، يا تعتبري بيها يا هتبقى انت عبره. تعتبر ولا تبقى انت عبره؟ يا جماعه إنا أنذرناكم عذابا قريبا. عذاب قريب. احد اخواننا نزل يصلي في مكان خلوي وطلع لي بحته عظمه لطير من الطيور، قال لي إنا أنذرناكم عذابا قريبا. خلاص، عذابا قريبا. يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. لما يلاقي الحيوانات ربنا قال لها كوني ترابا يقول يا ريتني كنت حيوان. يا مغني، يا اللي فرحان ان اسمك بدأ يتشهر وصورتك على 1000 كفر وكفر، يوم القيامه تتمنى انك كنت تبقى مكان الكلب الولف اللي كنت بتشده في ايديك، ولا مكان القطه اللي كانت بتيجي تتمسح على باب بيتك الصبح. الواحد يتمنى انه كان يبقى حيوان. سبحان الله العظيم. يا اخوانا الخواتيم، يا اخوانا مستعدين ولا لا؟ اخر حاجه بقولها لكم، مستعدين ولا لا؟ درس الليله هدفه كله ان احنا لازم نبقى مستعدين في اي لحظه. الخاتمه هتيجي في اي لحظه، ملك الموت هينزل في اي لحظه. انت عايش على ايه عشان تموت عليه؟ اختار موتك من الوقت، افرش قبرك من الوقت، اختار الموت اللي هتقابل بيها ربنا من الوقت، اختار الوسام اللي هيتعلق على صدرك وانت بتقابل ربنا من الوقت. الحاجه اللي لازم اقولها لكم الليله ان حالنا ده لا يمكن يستمر كده. الطائع لازم يزود، والغافل لازم يفوق، والعاصي لازم يقف مع نفسه وقفه يرجمها يلجمها، يقول لها هتوديني فين؟ انا ما استحملش عذاب ربنا، هتوديني فين؟ فوقي وفوقيني معاكي، خديني للجنه، بلاش انا وانت نترمى في نار جهنم. ما نستحملش عذاب ربنا سبحانه وتعالى. لا يمكن نستمر كده يا جماعه. كل واحد الليله لازم ياخد قرار، لازم ياخد قرار انه يتغير، لازم ياخد قرار ان حياته ما تمشيش زي ما فاتت، لازم ياخد قرار. انت مستعد الليله يتقفل عليك اي قبر من القبور المفتوحه؟ مستعد الليله انك تلاقي نفسك بين الملكين بتتحاسبي؟ مستعد الليله انك انت تبقى بين ايدين ربنا كاشف حساب عن كل حاجه عملتها؟ لازم نبقى مستعدين، لان الموت هيجي في لحظه. انا عايز اوصيكم توصيه نستعين بيها على انفسنا وعلى الالتزام الجد بقى. بكره السبت ان شاء الله 13 في الشهر العربي، السبت والحد والاثنين 13 و14 و15، السبت والحد والاثنين 13 و14 و15، 3 ايام بيبعدوا وجوهنا عن النار. كل يوم 70 سنه يعني 210 سنه، وكل يوم في دعوه مستجابه. ندعي ربنا بقلوبنا لكل واحد صام، يا رب اهدينا، يا رب، يا رب توب علينا، يا رب، يا رب ثبتنا، يا رب. انا هدعي الوقت يا جماعه، انا هدعي، لان في الزمن اللي احنا عايشين فيه ده ما نملكش غير الدعاء. في الزمن اللي احنا عايشين فيه ده ما نملكش غير كلمه يا رب. في الزمن اللي احنا عايشين فيه ده الفتن اللي عاد الواحد قلبه بيغلي وهو شايفها في الشارع، الفتن اللي ممزقه المسلمين شباب وبنات واباء وامهات، ما عدناش نملك غير كلمه يا رب. قولي معايا يا رب، قول معايا يا رب، الاباء والامهات والشباب والكل. اللهم تب علينا لنتوب، اللهم تب علينا توبه ترضى بها عنا، اللهم غيرنا، اللهم اصلحنا، اللهم انا عجزنا عن اصلاح انفسنا فاصلحنا، اللهم انا حاولنا ان نصلح انفسنا وعجزنا يا رب فاصلحنا واعنا على انفسنا يا رب،
اللهم لا تردنا على أعقابنا منتكسين. اللهم إنا نستغيث بك أن تثبت قلوبنا على دينك، وأن تهدينا يا رب، وتهدي كل أحبابنا وأصحابنا وأهلنا يا رب العالمين. اللهم انزل هدايتك على شباب المسلمين وفتيات المسلمين ونساء المسلمين ورجال المسلمين وأطفال المسلمين. اللهم اعصمنا من الفتن. اللهم إننا كم زللنا وكم سقطنا وكم أذنبنا وكم عصينا، وإنا نتوسل إليك أن تتوب علينا يا رب، ونتوسل إليك أن ترحمنا يا رب. تبنا إليك ورجعنا إليك وندمنا على ما فعلنا، وعاهدناك على ألا نعود إلى المعاصي أبدا. عدنا إليك يا أرحم الراحمين، فاقبلنا على ما كان منا يا الله يا الله، واشرح صدورنا للهدى وثبتنا وارزقنا الصحبة الصالحة يا أرحم الراحمين. آمين يا رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وجزاكم الله خيرا.